السلام عليكم أيها الأحبة، مرحبا بكم في قناة نصائح وإرشادات مجانية. من فضلكم لا تنسوا الاشتراك في قناتنا وقوموا بتفعيل الجرس ليصلكم جديدنا في الإشعارات. أما إذا كنت مشتركا أو كنت مشتركة من قبل فشكرا لكم على ثقتكم بنا دائما. صباحكم سعيد، اهلا ومرحبا بكم مستمعينا على امواج راديو دوز. مرحبا بكم واسبوع جديد من كل وتمعن نقرب لكم اكثر ونقرب منكم النصائح اليومية اللي تتهمكم في صحتكم وفي تغذيتكم، دائما مع الاخصائي بامتياز في الميدان سي نبيل عياشي. صباح النور. صباح الخير لا سميرة، وصباح الخير السادة المستمعين، وبداية اسبوع موفق للجميع ان شاء الله. يا ربي امين. اذا اليوم اختارينا موضوع مهم جدا، انا اول وحده مهتمة به اليوم. غادي نتكلموا على القواعد الرئيسية لتعليب الأغذية. نعم. فاش وكيفاش، عجبني هذا العنوان كما نعم. تكلمنا انا وسي نبيل عياشي قبيلة، فاش وكيفاش. نعم. بحكم العمل اليومي ديال السيدات، لان السيدات هما غالبا اللي تيتقداو، فغالب الاحيان السيدات تيتقداو كميات كبيرة، وبالتالي يجب الحفاظ عليها ويحتفظوا بها كذلك، يا اما في الثلاجة يا اما في الخزين، بيت المونه او نعم. البلاكار د المونه. هادشي كله ليه قواعد باش يمكن هاد الاطعمة وهاد الاغذية تحافظ على المكونات الرئيسية ديالها وعلى الفائدة ديالها. ف ما بين هاد القواعد الرئيسية، ماشي ما بينها، كيفاش نبداو او نميزوا ما بين اللي خاصو يمشي للثلاجه واللي خاصو يمشي للبلاكار مثلا؟ نعم صح سميرة، هو هاد النقطة هذه نقطة مهمة وشرتي، لان مع تغير النظام المعيشي ديالنا ونمط العيش ديالنا اصبحنا ربما نعلب الاغذية اكثر من تنتناولوها. وهذا المشكل ديال التعليب الاغذية هو يقدر يكون عنده نتائج سلبية بشكل كبير بلا ما نردوا البال، لان واحد المصطلح جديد ربما المستمعين اول مرة غادي يسمعوه. اصبحنا الان تنهضروا، لان كاين هناك التسممات الغذائية العادية اللي كنت تعرفها، ولكن الان اصبحنا تنتحدثوا على التسممات الغذائية بالمكونات الغذائية، les intoxications alimentaires اللي جايين من les composants alimentaires، من الغذاء نفسه، من الغذاء نفسه. وهذا يقدر يكون يا اما الغذاء اللي عطانا هذاك المشكل ديال التسممات الغذائية، او اللي يقدر يكون une migration، يعني جا من بلاصة اخرى. هاد البلاصة اخرى ملي غتقدر تكون جات، غتقدر تكون جات من هذيك البلاصة اللي علبنا فيها او اللي حطينا فيها هذاك الغذاء. والغريب في الامر هو ان الاغلبية ديال الناس ما تيعطيوش بطبيعة الحال، لان الناس ما عارفينش هذه مسالة، هذا هو الهدف من هذا البرنامج، واننا نوعي الناس. الناس ما عارفينش ان بعض النقاط نقدروا نديروها ومع مرور الوقت تقدر تكون سبب لا قدر الله في الاصابة بمرض من الامراض، وخصوصا امراض العصر اللي اصبحنا تنتحدثوا عليها الان، الباركنسون، الالزهايمر، السرطان، القصور الكلوي، الكبد الى اخره. هذه امراض عندها علاقة بطريقة الحفاظ على الاغذية. فباش ما نخرجش بزاف على الموضوع، الحفاظ على الاغذية، شرينا اغذيه كيفاش يمكننا ناكلوها، كيفاش يمكننا نعلبوها، فاش يمكننا نديروها، كيف ما قلتي كيفاش وفوقاش وفين فاش وكيفاش. يعني اول جوج الحوايج اللي عندنا في الدار. نعم. كاين ال congélateur. نعم. اللي غادي تيكبر عندنا في الدار malheureusement، وعندنا الثلاجة وعندنا البلاكار د المونه. Alors ال congélateur انا نقول لك هي غالب الاحيان كاينه الثلاجة. الثلاجة فيها البلاصة ديال الثلاجة وفيها البلاصة صغيرة ديال ال congélateur. الناس اللي عندهم هاد الثلاجة هادي انا طالب عندي الله يجازيكم بخير، هذاك ال congélateur حيدوه، صرفوه حاجة اخرى، صرفوه سداري ولا صرفوه زربيه ولا ما يمكنش. السي نبيل عياش انا تنقول لك انا سيده مغربية، حنا تنهضروا على كيفاش وفاش. Donc هذاك فاش، هذاك ال congélateur الصغير كافي، ما محتاجينش ال congélateur الكبير هكذاك. يعني الا كانت عندنا الثلاجة فيها الفوق والتحت يكفي، ما غنحتاجوش هذاك ال congélateur الاخر. يعني ما بغيتي تقول بان ال congélateur بوحديته ما خصوش يكون، ما خصوش يكون. علاش؟ لان هذاك هو الراس ديال المصائب الغذائية، هو داك ال congélateur الكبير. علاش؟ لان ملي تيكون عندنا داك ال congélateur الكبير، اولا في طريقه الحفاظ ديالنا على الاغذية ما تتمش بطريقة جيدة، يعني تيولي عندنا تنوليو نشريو بزاف باش نديرو بزاف باش نقادو بزاف. منين تنبقاو تنشريو بزاف automatiquement غادي نديرو في ال congélateur بزاف. فين غنديرو في ال congélateur؟ يا اما تنديرو في البلاستيك، صحيح، يا اما تنديرو في بواطات البلاستيك، او لا الطامة الكبرى، وهذه اللي غادي نشوفوها ان شاء الله يوم غد، تنديرو في الالومنيوم. واكبر مصيبة الان في الجانب الغذائي، علماء التغذية كلهم الان تيشيروا ان اكبر المصائب اللي كاينه، وانا ما تنزيدش فيه بهذا المصطلح، اكبر مصائب كاينه الان في الجانب الغذائي هما البلاستيك والالومنيوم. وحنا غندخلوا بالتفاصيل. سي نبيل العياشي، دابا المشكل على حسب كلامك ماشي في ال congélateur، بل في الاواني او الاشياء اللي تنغلفوا بها المأكولات اللي تدخل ال congélateur. هذاك ال congélateur لاله سميره، اشنو الهدف منه؟ دابا حنا نهضروا يلا اش نديروا في ديك ال congélateur؟ انا تنشري اللحم مثلا ديال 15 يوم، مزيان. ما يمكنش لي كل نهار نمشي نشري اللحم ولا الحوت ولا، لان في الصباح تنوض يلاه تنفطر وليداتي وخاصني نمشي للخدمه، ما يمكنش ليا عاد باش نمشي نشري اللحم ولا الدجاج ولا الحوت. اللحم شنو عاوتاني كاين؟ بعض الخضر الموسمية اللي ما تتعملنيش. احنا ولينا في مشكل دابا، شتي احنا بدينا زوين وغنكملوا خير. لا عرفتي شنو؟ لا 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 لا، هنا فين كاين المشكل؟ donc هنا، donc علاش انا قلت هذاك ال congélateur الصغير يبقى؟ الخبز ما يمكنش نعجنو دائما. alors علاش قلت انا ال congélateur الصغير يبقى؟ غنديروا فيه شوية الخبز وغنديروا فيه شوية اللحم اولا شوية الدجاج ولا شوية الحوت فقط لا غير، pas plus pas moins. حيت ملي تتولي تدير فيه مسمن وتدير فيه الحرشه وتدير فيه كعب غزال وتدير فيه الفقاس، انا ماشي ضد هذا الشيء هذا. الفقاس تديرو في congélateur باش تخرجوا بحال يلاه ماشي ضد. مزيان يكون عندنا الفقاس في الدار، مزيان يكون عندنا الكعب غزال في الدار، ولكن ماشي في congélateur. وراه تيخسر. مزيان باش عاودي تصايبي واحد اخر جديد. حيت واش حنا دابا بغينا ناكلو باش نعمرو كرشنا اولا بغينا ناكلو باش نستافدوا؟ لا، بغينا نلقاو الماكلة فاش نبغيوها. ما يمكنش. باش يجيو عندك الضيافة تحط لهم. alors هنا هذا المشكل ديال الضياف دابا، هذا هو المشكل، لان الناس ولاو عاطين قيمة اكثر لكل ما هو خارجي. يعني خاص الضياف يجي ويلقاو عندي هادي وهادي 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 وهادي. ماشي البصاره ولا العدس اللي تتقول. شحال هادي امي فاطمة كانت تيجيو عندها الضياف توجد لهم حرشه ولا مسمنات وتيقبلوا على داك الشيء اللي كنا جمعنا وطوينا. دابا خاص الطبلة يكون فيها 14 شكل و25 نوع. ماشي هكا، ماشي هكا. علاش؟ لان نرجعوا للبساطه. هذيك انا ماشي ضد الحداثه، بالعكس انا مع الحداثه. انا قلت ال congélateur يكون في الدار، ولكن ال congélateur باش يكون ما قل ودل. لان شوية اللحم، شوية الحوت، شوية الدجاج وشوية الخبز. صافي، الخبز غيكمل ليا السيمانه. لا للفواكه لا للخضر. الفواكه اللي غادي نجيب السيمانة غنتقدى مرة في السيمانه، راه الفواكه غنجيبها نهار غتكمل ليا في الثلاجه، غتكمل ليا الخضر غادي تكمل ليا. اما باش نبقى نقي جلبانه انا من شهر 3 الجلبانه عندي باش ناكلها في شهر 8، وعندي الفرايز من افريل اللي داز باش ناكلو في سبتمبر ديال هذا الشهر ولا في جونفي. سير عوينتك معنا وصافي. c'est ce qui se passe، c'est la plupart، c'est ce qui se passe. donc هنا انا بعدا والله ما عندي في الدار، قسما بالله ما عندي هذاك ال congélateur الكبير، عندي ال congélateur الصغير، اما الكبير والله ما كاين. وفاش تزوج جابوا لي cadeau ولكن حيدته. لان الا كان عندك في الدار غيخلق لك مشكل. انا خصنا نعرفوا راه ما بقاتش في هذاك الفقاس اللي غادي ناكل، لان حنا رجعنا لها قبيله. فاش غندير هذاك الفقاس وفاش غادي نقادو تماك وفاش غيولي فيه شنو غيدوز من هنا لهنا، وهنا فين كاين المشكل. الناس خصهم يفهموا بان باش نجيريو الماكلة ديالنا، هاد اصلا هذاك ال congélateur c'est une mauvaise manière pour gérer الماكلة ديال الانسان، لان بعض الاحيان كاين في la qualité كاين ما يعرف ب les coûts de la non qualité. هاد les coûts de la non qualité حنا ما تنردوا لهمش البال. هذاك ال congélateur ملي غدير فيه ضروري غتلوح شي حاجة من داكشي درتي في ال congélateur. الاغلبية للاسف. ضروري تتلوح. للاسف نعم. علاش؟ غنعيشوا le jour le jour. تنضيعوا حتى ماديا يعني. حتى ملي تيكون عندك في ال congélateur تتاكل كثر. مثلا جالس في الدار ما لقيتي ما يدار، جاك تتنوض تجبد من ال congélateur. Par contre الا ما عندكش، حليتي الثلاجة فيها خيزوه وتفاحه، غتاكل خيزوه وتفاحه، ما غتنوضش تجبد داك الشيء اللي مخبع في ال congélateur. التليفون تعيط الو. عرفتي سي نبيل عياشي، راه كاين اللي تنقول كاين باش ما نقولش انا زعما، حتى الرفيسه الشيء المسمن مقطع موجود. Congélateur. موجوده. ولكن كي تيجي ماشي بنين. لا، انا الحق يتقال، انا هذه تنقولها ونعاودها، الحاجة اللي لا في الثلاجة لا في ال congélateur ماشي بحال الحاجة الطريه. اكيد انا هي القزبر معدنوس، انا ضد بعدا القزبر معدنوس فاش تيتقردوا تيتحطوا في ال congélateur، لا علاقة مع المذاق ديال القزبر المعدنوس الطري، لا علاقه. لا لا، شوف اختي سميره، ملي غادي نتحدثوا على هذوك الاكياس اللي فين ولا دوك الطرق ولا ديك هذا، غادي يبان بان في حقها غير ما بغيتش نقول شي كلمة اخرى، ولكن راهي تنرونوا لان نعيشوا، شوف، نعيشوا le jour le jour. وراه حنا ما كرهناش. راه نعيشوا سيمانه سيمانه، ما نعيشوا 6 شهور. واش ودابا انا ما لا، انا متفقه معك، 6 شهور لا. J'arrive pas à comprendre ان واحد شاد، عرفتي شنو دابا غادي في الامر، انا تتلقاه تيفرك هذيك الجلبانه ياك. في شهر 3 ما كلاش هو الجلبانه في شهر 3. اللي شراها تيديرها في ال congélateur باش ياكلها في شهر 8. وكلها بعدا، كلها بعدا في هذاك الوقت. هادشي كنا قلناه من قبل. شنو بغيت نقول لك، حاجة واحدة اخرى اللي تنديرو في ال congélateur، c'est الحمص فازك ديال الحريره تنديروه في ال congélateur، ماشي مشكل. راه شوف، ماشي ملي غادي نهضروا غدا ونهضروا بعد غدا على غير ولي انت عندك الجواب. لان علاش؟ راه المشكل اللي كاين، شي المشكلة لا سميرة اللي كاين الان، راه المشكل، نعطيك مثال بسيط جدا. دابا الا دزنا حدا واحد السيد يدو ما نقياش، ياك، وتيوجد لنا الماكله. ما ناكلوش من عنده. علاش؟ بديهي، يعني انا موسخ. لان غتعطينا مشكل ديال التسمم الغذائي. اكيد. Alors هذا التسمم الغذائي اللي يقدر يجينا من ذات السيد هو مشكل، هو خطير، ولكن اقل خطورة من مشكل ديال تسمم غذائي ناتج على مكونات اخرى اللي تقدر تلصق لنا في الماكلة ديالنا. بحال؟ اقل خطورة من ماكله هذيك الرفيسه، هذاك المسمن الرفيسه اللي هضرتي عليه ودرتيه في البواطه البلاستيك ودرتيه في الثلاجه. اخطر ما كاين، لان من بعد ملي غادي تجبدو راه ما ضروري كاينه une migration ديال هذاك les composants البلاستيك غادي يمشيو. مادام كاين هناك احتكاك. أو. فهنا خاصنا نردوا البال. حنا تنقلبوا على النظافه، ولكن الناس يسحب لهم بان l'intoxication alimentaire او الوسخ ما تيجي غير في هذاك الشيء اللي باين. ولا voilà، exact، alors كاين شي حوايج ما تيبانوش هما اكثر خطوره، لان شوف، ملي تاخذ هذاك الميكروب تجيك une diarrhée ولا هذا و vomissement، تاخذ الدواء. Il n'y a pire eau que l'eau qui dort. ياك، دوز الواد الهاروري، ما دوز الواد. Exactement. Voilà. لهذا طرق الحفظ شحال هذه كانوا شحال هذه زمان كان هناك مجموعة طرق الحفظ، يعني بحال دابا العدس، الحمص، اللوبيا، هادو امور ما تتخسرش، يمكننا نحافظوا عليها. زيت البلدية ما الحمص هو نديرو في ال congélateur دابا باش يكون فاز. ما خصوش يدار في ال congélateur. سميتو العدس، الحمص، اللوبيا، الفول، الجلبانه، زيت البلديه، هذه امور تتبقى، ما تيمكن ما تتخسرش. الامور اللي تتخسر، من الافضل هذيك الثلاجة خاصها تكون ما قل ودل، الخضرة ديال الاسبوع. الناس اللي ما قادرينش، العيالات اللي جالسين في الدار، راه خصهم يخرجوا يتقداو كل نهار. تتمشاو هي ديك 30 دقيقة ديال منها. راه شوف، سواء في الجانب البدني، سواء الجانب النفسي، لان هناك دراسات الان تتهضر في اوروبا على المشكل ديال الاكتئاب اللي ولا نتيجة عدم ما بقاش ديك الحوار ما بين البيع والشراء ديال اش اخبارك، لاباس عليك، نقص 10 ريال، زيد درهم، لا زيد هذه، والبارح بعتي. راه جانب نفسي مهم جدا، لذا فالناس اللي عندهم هذه الفرصة هذه. C'est vrai، كئيب انك تمشي لل supermarché وتبقى تهز في ال caddie ديالك، ماشي بحال تمشي عند تخيل معايا مول النعناع، هذه 5 سنين تمشي تشري من عنده النعناع. صحيح، صافي. تتربط pas de prix. راه النهار اللي ما تجيش يسول فيك، ونهار اللي ما تيجيش هو تتسول فيه، ولا مولفه تجي معاك السيد دريس غيقول لك فين هو سيدي، اش خبر، اش ما جاش. انت صيفطوا لي حق الجلبانه. هذه شوف، راه حنا ما تنردولاش البال، ولكن sur le plan psychologique قسما بالله c'est important. C'est vrai. لان تتمشي عند مول البطاطا وتمشي عند مول الخيزو، نقص 10 ريال، نقص درهم، اراميكا. يعني كلها ربح هذه القضية ديال كلها من الاول ديالها حتى الاخر ديالها، تتخرج تمشى، تتخرج تجيب ماكله جديده، تتخرج. لهذا فنحاولوا نرجعوا لهذا، نحاولوا نمشيو للجوطيه، هذيك الجوطيه اللي بالمفهوم ديالنا. ال marché، السوق. نمشيو نتقداو. الناس اللي ما عندهمش الوقت ممكن انهم الاسبوع. اذا للتلخيص فقط، فال congélateur او المجمد ما فيها باس، ولكن غير هذاك الصغيور اللي كاين في الثلاجة بركة نكتفيو به، نديروا فيه غير الحوايج المهمة جدا كيف ما قال سي نبيل عياشي، شوية اللحم، شوية الدجاج، شوية الحوت وشوية الخبز، ياك. حوايج وحده اخرى كالفواكه، الخضر، لا، نتفاداوهم، ناكلوهم في الموسم ديالهم، نحاولوا نتقداو، ما قدرناش يوميا نتقداو اسبوعيا بالنسبة للسيدات يعني اللي تيخدموا كل نهار. وكذلك المشكل راه ما كاينش غير في المجمد فقط، المشكل كاين في الاواني او لا الاشياء اللي تنوضعوا فيها الماكولات ديالنا انها تجمد، وهذا هو موضوعنا غدا في كل تمعني ان شاء الله. كونوا في الموعد، نتكلموا على مخاطر الالومنيوم، تكلمنا عليها كثير في كل معن وصفتونا بالاسئلة ديالكم، غدا غنجاوبكم عليها بمشيئة الله، دائما مع السي نبيل عياشي. شكرا. الى اللقاء.